कुर्रा, शम्सुल कुर्रा, जीनतुल कुर्रा, उस्तादुल कुर्रा मोहतरम जनाब कारी इब्राहिम कासी हाफिज़हुल्लाह ताला वो इंशाअल्लाह आपके सामने तिलावत कुरान करेंगे। मोहतरम कारी इब्राहिम कासी। وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ما كنت تدري ما وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير
أهلا وسهلا، مرحبا، تفضل. أهلا وسهلا، مرحبا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. الله الله الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى
ولسوف يعطيك ربك فترضى
ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك أحسن جميل. فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله